أكثر من 10 ملايين امرأة استيقظن في مدن عربية مختلفة ولم ينطقن بكلمة، لا رسائل صباحية، لا ردود في العمل، لا أعذار عائلية، لا دموع، لا شكاوى. صمت شامل أنيق صاعق، ولم يكن صمتا من تعب، بل صمتا محسوبا مدروسا فيه احتقار ناعم لكل جملة قيلت لهن يوما. هتفضلي كده لحد إمتى؟ مش هتفرحي نفسك بقى؟ العمر بيجري يا بنتي. في أول 3 ساعات فقط توقفت منصات التواصل عن استقبال ردود النساء. في الساعة الرابعة اختفت أغلبهن من تطبيقات المواعدة. وبعد 8 ساعات كان النظام الاجتماعي التقليدي يترنح في صدمة لم يفهمها أحد بعد. وفي آخر النهار ظهرت أول جملة مكتوبة على مرايا البيوت، شاشات اللابتوب، جدران الحمامات العامة: أنا لست في انتظار أحد. ومن هنا بدأ تمرد النساء، لا كغضب ولا كثورة، بل كإعادة ضبط صامتة لمجتمع كامل تزعزعه نظرة امرأة قررت ألا تعتذر بعد اليوم في صباح غامض من عام لم يكتب في أي تقويم. وبينما كانت الحياة تمضي كما اعتادت لقرون، استيقظت المدن العربية على شيء لم يسبق له مثيل. أكثر من 20 مليون امرأة قررن الصمت، لا غضبا ولا خوفا بل وعيا. اختفى صوت الضحكات التي اعتادها الناس في المكاتب والأسواق والمنازل. لم تعد هناك مكالمات تسأل كيف حالك، ولا رسائل تحمل هم العريس الذي لم يأتي بعد. فقط غياب كامل، نظرات صامتة وابتسامات باردة لا تفهم. في البداية ظن البعض أن الأمر صدفة أو حالة مزاج جمعي، لكن بعد مرور يومين فقط اكتشف الجميع أن ما يحدث ليس مجرد حالة، بل قرار جماعي غير معلن. ألا تتحدث أي امرأة بعد اليوم عن الزواج، أو تحاول تبرير وحدتها، أو تعتذر عن عنوسة لم تعد تعترف بوجودها. وفي الأسبوع الثاني بدأت لافتات صغيرة تظهر في نوافذ البيوت وعلى أبواب الفصول وفي حقيبة كل فتاة: أنا لست في انتظار أحد. العمر ليس عدوي، لا رجل يعني لا نقص. العنوسة فكرة وأنا خرجت منها. لم تنظم مظاهرات، لم تحمل لافتات في الشوارع، لم تكسر قوانين، لكن النظام بأكمله بدأ يهتز، لأن القاعدة القديمة التي بني عليها فكرة أن الأنثى لا تكتمل إلا برجل كانت تذوب دون مقاومة. رجال الدين صعدوا المنابر يحذرون من وباء الفردية. الإعلام أطلق عشرات البرامج عن خطر التأخر في الزواج، لكن لم تعد النساء يرددن، لم يعد أحد يبرر، لم تعد هناك نقاشات، بل انسحاب هادئ يشبه سحب الأكسجين من غرفة لا يرى لكنه يخنق كل شيء. أما المؤسسات الاجتماعية فبدأت تنهار من الداخل. قاعات الزفاف خاوية، شركات التجميل تنهار، وسطاء الزواج يشتكون من ركود غير مسبوق، وحتى منصات الخطبة الرقمية صارت صحراء لا أحد يمر بها. ووسط هذا الصمت الجماعي ظهر شيء لم يكن في الحسبان. بدأت النساء يكتبن، لا روايات رومانسية بل يوميات فكرية، مقالات قصيرة، مذكرات ليلية، كل واحدة منهن توثق ما لم تجرؤ على قوله من قبل. لم يكن هناك مركز للحركة، لم تكن هناك قائدة، بل شبكة من الأصوات التي وجدت أخيرا نفسها. وكأن كل واحدة كانت في غرفة مظلمة وأضيء مصباح صغير في عقلها، لا قلبها. نورة، طبيبة أربعينية، كانت أول من أطلق مصطلح الاستقلال العاطفي الكامل، وقالت في إحدى تدويناتها: أنا لا أكره الرجال ولا أحتقر الزواج، أنا فقط لا أحتاجه لأشعر أنني إنسان. أما سلمى، معلمة من الجنوب، فكتبت: كل عيد يمر وأنا غير متزوجة، كانوا يواسونني وكأنني في مأتم، بينما كنت في سلام لا يملكه أحد. ومع مرور الوقت تحولت هذه القصص الصغيرة إلى كتاب إلكتروني واحد تم تحميله في 11 مليون جهاز خلال أسبوع واحد فقط، وكان عنوانه: نحن لسنا في انتظاركم. حاولت الحكومات حظره ففشلت، حاولت المؤسسات الدينية مهاجمته فازداد انتشاره، لأنه ببساطة لم يكن كتابا ضد أحد، بل اعترافا طويلا بأن المرأة لم تخلق ناقصة ولم تخلق لتستكمل بأحد. وفي الشهر الثالث بدأ الانهيار الصامت للمنظومة القديمة. اختفت جملة الزواج قسمة ونصيب من أفواه الأمهات، توقفت حفلات الزفاف الجماعية، بدأت الأسر تسمح لبناتها بالسفر وحدهن دون سؤال، وبدأت الدولة تفكر فعليا في سن قوانين تحمي نمط الحياة الفردي دون أن تلزم أحدا بتفسير اختياره. وعندما سئلت فتاة في برنامج تلفزيوني شهير: أليس الزواج أمنا؟ أجابت ببساطة: الأمان هو أن أنام دون أن أشعر أني مطاردة بزمن أو بعيون تنتظر قراراتي.
هذا هو أمني الوحيد. كانت تلك الإجابة كفيلة بأن تعاد صياغة المنظومة بالكامل. وتدريجيا لم تعد العنوسة موجودة في القاموس. محركات البحث لم تعد تكمل الكلمة. البرامج التربوية توقفت عن استخدام المصطلح حتى جيل الأطفال الجدد. حين سأل أحدهم والدته عن معنى الكلمة أجابت: كلمة قديمة كانوا يستخدمونها لتخويف النساء من أنفسهن. وفي نهاية العام وثق كل هذا في تقرير عالمي تحت عنوان التمرد الناعم الذي غير المجتمع العربي دون قطرة دم. لم يرفع فيه علم، لم تكسر فيه قاعدة، لم يسقط فيه نظام، بل اختفى شعور كامل بالذنب. وكان ذلك وحده كافيا لهدم جدار عمره آلاف السنين. والنساء لم يرفعن رايات النصر لأنهن لم يدخلن حربا، بل دخلن أخيرا إلى بيوتهن، إلى أنفسهن، إلى مرآة تقول لهن كل صباح: أنت كما أنت مكتملة. وهكذا انتهى زمن السؤال: لماذا لم تتزوجي؟ وصار السؤال الوحيد الذي يقال لفتاة في أي عمر: هل اخترت حياتك حقا؟ وإن قالت نعم، ساد الصمت. ذلك الصمت ذاته الذي بدأ به كل شيء. لكن القصة رغم نهايتها الظاهرة لم تكن سوى بداية لمرحلة أعمق. ففي العام التالي بدأ ما يعرف بالتحول الاجتماعي العكسي، ليس لأن النساء تراجعن، بل لأن بعض الرجال بدأوا يخرجون من صمتهم بدورهم، لا اعتراضا بل تأملا. فجأة تساءل كثيرون منهم: من نكون إذا لم نكن نحن المتضررين؟ وبدأت حركة رجالية موازية، ليس رفضا لما حدث بل فهما له، محاولة لإعادة تعريف الرجولة بعيدا عن الفرض والهيمنة والحضور المفروض. صار بعض الرجال يقولونها لأول مرة: نحن أيضا نشأنا على أوهام، على ضغط أن نكون المنقذ، أن نطارد، أن نملك. بدأوا يعترفون بخوفهم من الفقر، من الوحدة، من الرفض، من هشاشتهم التي أخفوها طويلا خلف أقنعة اجتماعية سميكة. وهكذا دون أن يخطط أحد وجد المجتمع نفسه يعيد تعريف كل شيء: الحب، الدور، الزمن، وحتى المستقبل. لم تعد هناك لحظة مثالية واحدة يتوق إليها الجميع، بل آلاف اللحظات التي تصنع كل يوم على مهل. من امرأة قررت أن تبدأ عملها الخاص، من رجل اختار أن يبكي علنا لأول مرة، من شابة لم تختر الزواج فصارت أما لطفل تبنته، من أم كبيرة في السن كتبت أول قصيدة عن وحدتها. وفهمت أنها ليست هزيمة بل صدى وجود. وفي مؤتمر عالمي بعد 5 سنوات من ذلك التمرد الصامت، قالت الباحثة الاجتماعية ليلى الديب أمام مئات الحاضرين: إن النساء العربيات لم يطالبن بالمساواة فقط، بل أعدن اختراع المعنى، أعدن للإنسانية توازنها حين خرجنا من دور المؤنث المنتظر إلى دور الإنسان المكتفي. لم يكن التمرد على الرجل، بل على الفكرة التي جعلت المرأة ظلا. اليوم الظل تحرك، فظهر الضوء الحقيقي، ووقف الحضور، وصفقوا لا للباحثة بل لما لم يقل من قبل. ولما بعد ذلك بدأت القصص تكتب من جديد، قصص الحب التي لا تبدأ بعقد زواج ولا تنتهي ببيت وأطفال، بل بحوار واحترام ووعي متبادل. قصص الوحدة التي لم تعد تدور حول الحزن بل حول العمق. قصص العائلة التي تعني من نختارهم لا من يفرضون علينا. أصبح المجتمع أخيرا قابلا لأن يتسع لكل الأشكال، لكل الاختيارات، دون أن يحاكم أحدا على صمته أو صراحته أو اختلافه. وصار يكتب على جدران الجامعات، على غلاف الكتب، على بطاقات الهوية، في الحقول البيضاء أمام سؤال: الحالة الاجتماعية. أنا لا أعرف بحالتي بل باختياري. وفي غرفة صغيرة ذات مساء جلست فتاة في 20 من عمرها تقرأ كل هذا التاريخ الحديث من على شاشة صغيرة. ابتسمت لنفسها وأغلقت الجهاز وتمتمت بصوت خافت: لم أعد خائفة من أن أكبر وحدي، لأنني الآن أعلم أنني لن أكون وحدي أبدا طالما أنا كاملة كما أنا. وبينما كانت تغلق النور، نظر القمر من النافذة إليها تماما كما فعل يوم تمردت النساء بصمت، وظل يراقب دون أن يقول شيئا، لأنه كان يعلم أن بعض الثورات لا تحتاج صوتا، فقط تحتاج امرأة واحدة تقول في الوقت المناسب: كفى. وفي ذلك الامتداد الهادئ للثورة الصامتة بدأت النتائج تظهر ببطء، كزهور تنمو في الأرض من تحت الإسمنت القديم. لم يكن أحد يحتفل، لم يكن هناك مهرجان، فقط واقع جديد يتسلل إلى المفاصل العميقة في المجتمع. المدارس أصبحت أكثر حيادية في خطابها، لم تعد تفرض على الطفلة أن ترسم أما وأبا وأطفالا، بل تعطيها ورقة فارغة وتكتب: ارسم عائلتك كما تراها. والطفل لم يعد يربى على أنه الفارس المنتظر، بل الإنسان الكامل المسموح له أن يقول: أنا لا أعلم، أو أنا خائف،
دون أن ينزع عنه لقب رجل. الجامعات خصصت برامج جديدة بالكامل بعنوان الاختيار كحق، تدرس فيه قصص حقيقية لنساء رفضن الزواج فعشن حياة أكثر ثراء، وأخريات تزوجن ثم انفصلن دون أن يوصفن بالمنكسرات بل بالمغامرات. حتى الأدب تغير، لم تعد النهاية السعيدة في الروايات زفافا بل إدراكا. بطلة القصة لم تعد تركض خلف رجل في المطار، بل تجلس وحدها في المطار وتختار الرحلة التي تريدها إلى مدينة لم تخطط لها، ربما فقط لتكتشف كيف تتعامل مع المجهول دون دليل. أما السينما فقد توقفت عن تصوير العانس كامرأة غاضبة أو مكسورة أو متطلبة، بل كشخصية مستقلة، ساخرة أحيانا، عاشقة أحيانا، عميقة دوما. تغيرت النغمة، ليس لأن هناك رقابة فرضت، بل لأن الذوق العام نفسه تغير. لم يعد يقبل الكليشيه، لم يعد يضحك على الألم، لم يعد يشتهي المرأة الضعيفة. أما على مستوى الدولة فصدر لأول مرة قانون يحظر استخدام كلمة عانس في الوثائق الرسمية والإعلامية وحتى في الحملات الإعلانية. كلمة واحدة اختفت، فأعيد تشكيل الوعي. الصحف الكبرى نشرت مقالات بعنوان المرأة ليست حالة طارئة، والعمر لا يقاس بالخاتم، والوحدة ليست كسرا بل طقس من طقوس الاكتفاء. المجتمعات المحلية بدأت تشهد ظاهرة لم تعرف من قبل، بيوت تقودها نساء اختارت ألا تتزوج وتعيش مع صديقاتها أو وحدها دون أن تسأل يوميا متى سنفرح بك، بل يقال لها فقط كيف حالك اليوم، وهو سؤال يكفي. ثم حدث ما لم يكن أحد يتوقعه. في أحد الأيام بعد مرور 10 سنوات من بداية التمرد الصامت، أعلنت هيئة الإحصاء الوطنية أن نسبة الزواج انخفضت بنسبة 42%، لكن نسبة سعادة النساء ارتفعت بنسبة 78%، ونسبة حالات الاكتئاب المرتبطة بالوحدة انخفضت إلى أقل من النصف. وعندما سأل أحد الصحفيين المتحدث الرسمي للحكومة هل هذا يعني فشل الأسرة التقليدية، أجاب بهدوء غير معهود: هذا لا يعني فشل أحد، هذا يعني أن تعريف النجاح تغير. وفي تلك اللحظة ساد الصمت في القاعة، لكنه لم يكن صمتا ثقيلا، كان شبيها بذلك الصمت الأول يوم تمردت النساء للمرة الأولى. صمت لا يقول شيئا لكنه يعني كل شيء. لقد انتصرنا، لا على الرجال ولا على الزواج، بل على فكرة عمرها آلاف السنين، أن المرأة تقاس بما يربطها لا بما تتحرر منه. ومن تلك اللحظة لم يكتب في كتب التاريخ أن العنوسة انتهت، بل كتب في الصفحة الأخيرة: تمرد النساء لم يكن ضد المجتمع بل كان من أجله، لم يكن انقلابا بل عودة إلى أصل النوسي، أن الإنسان لا ينتظر بل يصنع. وهكذا لا زال الصمت مستمرا، لكن ليس كتمرد هذه المرة بل كطمأنينة. طمأنينة امرأة تجلس على شرفتها، تحمل فنجان قهوتها، تنظر إلى الغروب دون أن ينتظرها أحد ودون أن تنتظر أحدا، فقط تعيش. وهذا وحده في زمن بني كله على الانتظار كان أعظم انتصار. وفي خضم هذا الانتصار الهادئ لم تكن النساء وحدهن من تغيرن، بل تغيرت المدن نفسها. الإعلانات على الجدران لم تعد تجمل العروس وتشوه غيرها، بل بدأت تظهر وجوها حقيقية لنساء مختلفات، مبتسمات، متمددات في حديقة، يقرأن، يعملن، يدرسن، يتأملن الحياة كما يشأن. أصبحت الشوارع أكثر حيادية، لا تنتصر لنموذج ولا تجر أحدا إلى قالب. حتى الأغاني التي كانت تردد طوال عقود كلمات مثل ما لي غيرك وبدونك ما أعيش، تراجعت أمام موجة جديدة من موسيقى تغنى بصوت أنثوي يقول: وجدتني قبل أن أبحث عن أحد. وفي البرامج التعليمية بدأت دروس جديدة تدرس للفتيات والفتيان معا تحت عنوان كيف تصنع ذاتك. وكانت الكتب تقول في أول صفحة: هذه حياتك، لا نسخة لأحد ولا مشروعا مكتمل لغيرك. أنت لست في سباق مع الزمن بل في رحلة مع نفسك. ولم تعد الأسرة تعني زوجا وزوجة وأطفال، بل تعني رابطا إنساني يختاره الناس كما يحبون. في المجالس العائلية صارت الأسئلة أكثر لطفا، أكثر وعيا، لم تعد محاصرة بل مشجعة. ما الجديد في حياتك؟ هل اكتشفت شيئا جديدا عن نفسك؟ هل ما زلت تطبخين في عطلتك؟ هل قرأت رواية جميلة؟ أسئلة صغيرة لكنها كانت تمحو قرونا من الضغط الثقيل. وفي الوثائق الرسمية أضيف حقل جديد إلى استمارات التعداد السكاني بعنوان نوع الحياة الذي اخترته، تحته اختيارات كثيرة: عزباء باختيار أم بتبني، شراكة غير زواجية، أسرة فردية، أسرة تقليدية، مسار مفتوح، أفضل عدم التحديد.
لم يكن أحد يجبر على أن يختار ما لا يشبهه، ولم يكن أحد يحاكم. وحين اجتمع البرلمان العربي للمرة الأولى بعد هذا التحول ليعيد تعريف المصطلحات القانونية المرتبطة بالحالة الاجتماعية، وقف أحد الأعضاء الكبار في السن وقال: كنت ممن ظنوا أن الزواج نهاية المرأة الطبيعية، حتى رأيت حفيدتي تفتتح شركتها وتسافر العالم وتضحك وتعيش دون أن تضع على إصبعها خاتما. فقلت في نفسي: يا لها من عروس، عروس ذاتها. ضحك البعض، بكى البعض، لكن الجميع صفقوا. وفي إحدى المحطات الإذاعية سأل المذيع ضيفته، وهي إحدى أوائل من كتبنا عن فكرة التحرر من انتظار الزواج: هل هذا يعني أن الحب انتهى؟ فأجابت بابتسامة عميقة: لا، الحب بدأ أخيرا، لأنه لم يعد قيدا ولا شرطا ولا طوق نجاة، بل صار نهرا يسير بجانبك، وليس سجنا تغلق بابه على نفسك. وبعد انتهاء المقابلة كتب أحد المستمعين المراهقين رسالة صغيرة أرسلها إلى الإذاعة، قال فيها: لم أعد أخاف أن تبقى أختي وحدها، لقد صارت شجاعتي الآن، ليس لأنها لم تتزوج، بل لأنها لم تنتظر الحياة أن تمنح لها من أحد. وهكذا أصبح التمرد الأول الذي بدأ بصمت يتحول في كل عام إلى طقس جديد في كل بيت. في كل بداية سنة كانت النساء يكتبن في دفاترهن جملة بسيطة: لن أطلب التصريح بوجودي بعد اليوم. وكانت تلك الجملة كافية لتذكيرهن بأن ما وصلنا إليه لم يكن هدية، بل استردادا لحق أصيل، أن يعشن كما يردن لا كما يتوقع منهن. وفي أرشيف العالم الرقمي، في مجلد مخفي داخل موقع لم يعلن عنه للعامة، وجد ملف صغير بعنوان: كيف غيرت الصمتات المترابطة شكل مجتمع بأكمله. لم يعرف من كتبه ولا متى، لكنه كان ينتهي بجملة واحدة تختصر فيها كل القصة: العنوسة لم تهزم لأنها لم تكن موجودة من الأصل، كانت كذبة كررت حتى صارت قيدا، ثم تذكرنا أن بإمكاننا فقط ألا نصدقها. وهكذا انتهت القصة، لا بانفجار ولا بعاصفة، بل بوعي هادئ صادق ناعم كأنثى، حين تقرر أن تكون كاملة دون أن تنتظر من يكملها. وبعد سنوات من ذلك الصمت الأول لم يعد أحد يتذكر متى بدأت القصة بالضبط، لكن الجميع باتوا يعرفون أنها لم تكن مجرد حركة عابرة، بل زلزالا هادئا أعاد تشكيل الأساس الذي بني عليه وعي كامل. لم تعد كلمة عانس تقال حتى في المزاح، صارت تبدو كأداة تعذيب من زمن بائد، تحرج من يستخدمها قبل أن تجرح من تقال لها. تغير كل شيء في العمق، لا بالقوة بل بالإصرار، لا بالصراخ بل بالوضوح. أصبح من الطبيعي أن تعيش المرأة وحدها دون أن تسأل لماذا، ومن الطبيعي أن تبقى صامتة في مجلس يضغط عليها دون أن يفسر صمتها كضعف، بل صار يخاف. لم تعد عيون المجتمع تراقب البنات كما كانت، لأن البنات توقفن عن تقديم التفسيرات، عن خفض رؤوسهن، عن رسم الابتسامة المذعورة كلما سئلنا متى. لقد قررن ببساطة ألا يجبن، لا لأنهن لا يملكن جوابا، بل لأن السؤال نفسه لم يعد يستحق الرد. ومن هناك، من داخل هذا الهدوء الثائر، بدأ شكل المجتمع يتغير جذريا. السياسات الحكومية نفسها أخذت اتجاها جديدا، بدأت تصاغ قوانين تدعم استقلال النساء المادي والنفسي، قوانين تحمي حق العيش دون زواج، دون وصاية، دون ضغط. الجامعات فتحت برامج لدراسة أنماط الحياة البديلة، والكتب المدرسية استبدلت مصطلحات مثل الزوجة الصالحة بالإنسان الواعي، والقصص المصورة للأطفال صار أبطالها فتيات لا ينتظرن فارسا، بل يركبن الخيل وحدهن ويصنعن النهاية. حتى الإعلانات تغيرت، لم تعد تبيع العطور بوجه العروس، بل بوجه امرأة تبتسم في مرآة سيارتها وهي تسافر وحدها، سعيدة كاملة. لم يكن التغيير مفاجئا، بل تراكميا، كحبات مطر تنقل السقف، ثم فجأة تكتشف أنها أغرقت المدينة. والمجتمع حين واجه الحقيقة لم ينهر، بل ارتاح، لأن الضغط الذي ظل يمارس على النساء لأجيال كان أيضا يقمع الرجال، يحاصرهم في أدوار لم يختاروها. كانوا يظنون أنهم يتحكمون، حتى وجدوا أنفسهم مطاردين بتوقعات مرهقة: أن يوفر، أن يتزوج، أن ينقذ، أن يتحمل. وحين سقطت تلك المنظومة تنفس الجميع. صار الرجل يقدر المرأة لا لأنها تحتاجه، بل لأنها لا تخشاه. وصارت المرأة ترى الرجل لا كحاجة، بل كشريك محتمل فقط إذا أرادت. لم يعد أحد يخاف من الوحدة، لأنها لم تعد تقدم كعقوبة، بل صارت خيارا له وجه جميل واسمه الحرية. وبعد 20 عاما من بداية الحكاية
جلست فتاة في 20 من عمرها في مكتبة عامة تقرأ مقالا قديما في أرشيف إلكتروني بعنوان ظاهرة تأخر سن الزواج في المجتمعات العربية. قرأته مرتين ثم أغلقت الصفحة وقالت بصوت مسموع: كم كان الناس يعيشون خائفين. رفعت رأسها ورأت على الرف كتابا بعنوان المرأة كذات. فتحته فوجد فيه سطرا مكتوبا بخط دقيق: أحيانا كل ما تحتاجه لتقلب نظاما كاملا هو أن ترفض أن تعتذر عن نفسك. فأغلقت الكتاب ببطء وغادرت المكتبة دون استعجال. بينما في الخارج كانت تمشي نساء كثيرات بأعمار مختلفة، بلا خواتم، بلا مرافقات، بلا خوف، وكل واحدة فيهن تقول للعالم بصمتها: أنا هنا كما أنا. وهذه الجملة وحدها كانت أعظم جملة قيلت دون أن تنطق في تاريخ طويل من الإنكار. لقد انتهت الفكرة، لا النساء. انتهى الحكم، لا الأمل. سقطت الكذبة التي علمت المرأة أنها ناقصة فقط لأنها لم تربط بأحد. والآن تعيش كاملة، كما ولدت، كما تريد، كما يجب. ولأن القصص الكبيرة لا تنتهي بصرخة بل تكمل نفسها في التفاصيل، فإن ما حدث بعدها كان الأهم. لم يعد التغيير خبرا على الشاشات بل تحول إلى واقع يومي تراه في البقالة، في الجامعات، في مكاتب البريد، في المقاهي، حيث تجلس امرأة تقرأ كتابا وحدها دون أن يرمقها أحد بشفقة ودون أن يسألها النادل في انتظار أحد، لأنها لم تعد تنتظر أحدا بل تنتظر فقط أن يجهز فنجان القهوة. أصبحت كلمة متى كلمة غير مؤدبة، محرجة، جارحة، لا تقال، وإن قيلت بالخطأ يتبعها اعتذار فوري. لم يعد التهامس حول المرأة غير المتزوجة جزءا من الطقوس الاجتماعية، بل أصبح دليلا على جهل من يهمس لا على نقص من تهمس عنه. وكل هذا حدث دون لائحة مطالب، دون قيادة، دون حزب، ودون بيان ثوري. حدث لأن النساء ببساطة قررن أن يتوقفن عن التضحية بكل شيء فقط كي يصبحن مقبولات. ثم وفي واحدة من أكثر اللحظات رمزية قررت وزارة التعليم في إحدى الدول أن تلغي كل المناهج التي تحتوي على أمثال شعبية مثل ظل رجل ولا ظل حيطة، وأن تستبدلها بمواد تطرح سؤالا جديدا: ماذا يعني أن تكون مكتفيا بنفسك؟ وبينما كان الجدل يحتدم على المنصات، كانت الإجابة تكتب في الشوارع، في سلوك الناس، في تراجع حالات الزواج القسري، في ارتفاع نسب التعليم والعمل، وفي ازدهار حركة نشر كتب النسوية الذاتية وتدوين القصص الشخصية. وفي أحد المؤتمرات الدولية بعد عقدين من التغيير، دعيت مجموعة من النساء العربيات للحديث عن تجربتهن. كانت بينهن مهندسة لم تتزوج لكنها بنت ناطحات سحاب، وفنانة رفضت كل محاولات الستر لكنها سترت نفسها بالإبداع، وامرأة خمسينية ربت أخاها المريض حتى توفي، ثم تبنت كلبا وقالت: لم أحتج أحدا ليقول لي من أنا. وفي نهاية الجلسة وقفت إحدى المشاركات وقرأت بصوت ثابت: كنا نظن أن الزواج هو البوابة الوحيدة لحياة كريمة، فاكتشفنا أن الحياة لا تمنح من الخارج بل تزرع في الداخل. كنا نظن أن العنوسة سجن، فاكتشفنا أن الجدران الوحيدة التي كانت تحاصرنا كانت في عقول من يظنون أن المرأة لا تكتمل وحدها. عندها وقف الجمهور، لم يصفق من أجل الأفكار فقط بل من أجل جيل كامل انتصر. لكن الأهم من التصفيق كان ذلك الشعور الذي خرجت به كل فتاة من تلك القاعة، أنها لن تخاف بعد اليوم من أن تكبر وحدها، ولن ترتبك من أن تسأل لماذا لم تتزوجي، ولن تعتذر عن وجودها مهما بدت خارجة عن السياق، لأنها أخيرا هي السياق. ومنذ ذلك اليوم لم تذكر العنوسة إلا في كتب التاريخ القديمة كمصطلح بائد استخدم لقمع نصف المجتمع، حتى تمرد هذا النصف بصمت ثم صرخ، لا بصوت بل بأسلوب حياة، وما من أحد استطاع إسكات تلك الحياة بعدها. وهكذا لا تزال المدينة تتنفس بهدوء جديد، حيث تمشي النساء في شوارعها لا يلتفتن إلى الزمن ولا إلى سؤال عابر ولا إلى نظرة تزن قيمتهن بما يربطهن برجل. لقد صرن يملكن الزمن ويملكن السؤال ويملكن أنفسهن. وفي ذلك وحده حصل التغيير الأكبر الذي لم يخطط له أحد لكنه أنقذ الجميع. ومع مرور السنوات بدأت آثار هذا التحول تمتد أعمق من كل توقع. لم تعد القصة تدور فقط حول الزواج أو العنوسة بل حول مفهوم الوجود ذاته. كيف ترى المرأة نفسها؟ كيف تعرف ذاتها بعيدا عن دور اجتماعي موروث؟ كيف تبني الحياة حين لا يفرض عليك مسار بل يتاح لك أن تختار؟ الطفلات الجديدات نشأن في بيئة مختلفة كليا. لم يعد يقال لهن كبرتي لازم نجهز لك عريس، بل يقال
كبرتِ، ماذا تحلمين أن تصيري؟ كبرن وهن يعرفن أن لا أحد يمتلك حق تقييم حياتهن، ليس المجتمع ولا الأهل ولا القوانين. وكن يعلمن بعضهن في السر والعلن أن الكرامة لا تقايض، وأن الحب لا يكون إلا اختيارا بين اثنين كاملين، لا صفقة بين طرف يشعر بالنقص وآخر يملك سلطة. وبنهاية القصة، إذا أعجبتك لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس كي يصلك كل قصة جديدة هنا